انت اسمع اسمع بس، هاي الاغنية من يحبها؟ ها اغنيتك. طالعة حلوة اليوم. Thank you عيني، من ذوقك هذا. انت طالع حلوة. حبيت شعرك، كلش حلو. اي سبحان الله، دائما كل مرة يكون مسوي هذا ال style. غير كنت اسوي فيديو، اسوي tutorial مال ميك اب، بس تليفوني وقع وتكسر، حتى الفيديو خرب. ليش طفل؟ بعد احسن، صارت الاضاءة احلى. الانترنت ضابط يمي؟ لا لا، ضابط كل شيء، عجب، وانا تعجبت. الحمد لله. هالمرة مو انا سديت ال live، رجعت فتحته ثلاث مرات، يلا ضبط عندي. بالقوة. يلا غير اذا الزمك هسه. Şaka canım. Bana ne? Sana ne? ليش؟ Anlamıyorum. Anlamadım. Anlamıyor musun? هذا التركي طبعا، علاوي هو اللي علمني هذا التركي. والله اتشاقى، انا ما اعرف احكي تركي اصلا، اجيب كلمه من احط منه. لابس احمر اليوم، شنو ايش عندك؟ على مود عيد الحب بالفالنتاين. ليه من عيد الحب؟ غير بعدنا بداية الشهر. اذا حبيبك ثور البس له احمر، okay؟ فانا ما عندي. لبست على مودي احمر حبيبتي؟ ها؟ لبست على مودي احمر حبيبتي؟ لا لا، انت شو البس، البس احمر، يلا بعيد الحب سوي لهم attention. راح البس قميص ستن لون احمر وستره حمراء وبنطلون احمر وحذاء سوداء. اكو محل هذا كودي، مو كودي اللي انت سويتوا له اعلان، شفت اللي بمول المنصور اللي قلت لك عليه؟ وقلت لك عندك قمصان ستان تخبل خوش. ايه. كلش كلش حلو، بس انت سربت لهم ال outfit هاي بعد خربت، بس لا. صدقت راح البس، صدقت ترى. شفتي شو احكي لك، تصدقين؟ عن الزوجة ما حلوة الستن. شنو؟ ما فهمت، كذب لو شنو؟ تكذب طبعا. اي شبيك، ترى كلش حلو، قميص ستان احمر وتلبس وياه بنطلون ابيض. انا بقول لك ترى اني stylist، stylist ما ادري شو اسمها هاي. بوسه. لا لا، بس احنا عطوان. شو اسمه؟ شنو؟ ما اكمل حتى اخابط شو وقت شو اسمه؟ والله اسمع، اكو فد اخبار كلش حلوه، لا صدق صدق. إيه. صدق كلش حلوة، يعني هسه هو مو بالعراق يعني، بس انت مو طالعين على السعودية مدري شنو. هو هناك. اي هيك 100%. Okay، بس انتوا اريد اعرف وين يعني، بمكة لو وين؟ وين؟ رايحين على مكة لو وين؟ يعني انه بيا مكان، يعني اريد اعرف المنطقة المحددة، فهمت؟ وين ماكو حب تلقيني. Okay، حلو حلو، بكل مكان، everywhere anytime، علاوي معاكم. Okay. وام عباس وياك، غير تاخذها. لا صدق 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 صدق، خلص والله عود نتفق على اشياء ما هو من اخلص اخابرك، حتى اذا مو بالسعوديه. وين؟ Okay، اتفقنا 100%. يعني اسمع، عندي فضول اسأل سؤال، okay؟ يعني اذا تقدر تقول هاي بالمسلسل مالك، مو اكو فد شي بالبداية افتتاحية يحطون اغنية او شي؟ شو الاغنية؟ بعد اسبوع تقريبا، 5 ايام ينزل. ما شاء الله، وين اقدر اباوع مثلا على شاهد او فد شي؟ المسلسل و اي. الاعلان؟ لا، المسلسل انه راح يطلع. انا راح طلع. قبل ما يعرض انا انزل التردد والكذا. شنو يعني تردد؟ تردد القناه حتى وين تشاهديها. Okay، قناة دجلة. هي عافية دجله. يلا يلا يلا، خلاص والله متحمسة بقى على المسلسل. ها هي محتوى صار عندي. انا غصبا عليك تشاهدي. ما اريد اباوع، cancel على المسلسل، ما اريد اشوفه. يلا next بعد. يلا يلا، bye. هذا فؤاد. فؤاد فؤاد. كيفك؟ شو الاخبار؟ ذلك عيني. قلت طلعت خبرت. هذا صاير عراقي، مال الشوارع اللي سواها وال style والشعر. كمبر جامب style بعد style. شنو الجمال كله يا معودي؟ شنو صاير عراقي انت؟ انا طبعا عراقي. غريبة عجيبة. إيه، طبعاً عراقي. زين. شنو؟ انت شو تسوي بالشورجة؟ انت شو اسمك؟ تخيلوا تخيلوا. صار لي قد عايشين ما طاب لي الشورجة. صدق تخيلوا ذاك اول بارحه رايح للشورجه واحنا ما رايحين للشورجه. على الشورجة، على الشجرة مالي. اف، السواق اول مرة يجون يروحون على الشورجة. فؤاد مبدل ال style طبعا، غير جاي يمي بدلنا انا ال style كله. تدري وين تودي؟ اكو سوق سمعت عليه بالعراق اسمه سوق مريدي، ما ادري شنو. إيه، سوق مريدي، تقول ودي سوق مريدي. اسمع اسمع، تقول ودي سوق مريدي. قديش عندك؟ يبيعون جماعتنا. يطب هناك ما يطلع بعد. من تجي ناخذك؟ على سوق مريدي اروح عادي. وهيك لبسي. اقول له هاي خوش بعد ها هي حتى الاردن كلها ما راح اشوفها. ما قال لك اعلانات، اقول له هذا دينه. بعد هاي live. فوق الفقريات. فقريات، سمعتي؟ صار عراقي يقول فقر فقريات. فوق الفقريات. شنو فقريات؟ شنو؟ ترجم لي شنو يعني فقر بعد؟ فقر يعني واحد كذاب مثلا، فقر يعني فقر وجهه ما حلو عليك، ما عنده فلوس. نحس. يعني. اي، وجه النحس يقولون او فد شيء مثل يجي حلو. وين رحت وين؟ غير بس يلا كافي صوتك، live live. يلا يلا، live live. هذا فؤاد مو؟ ضبط لك. ومنو علمه يحكي عراقي؟ احنا من علمنا. غير انت يعني، على مود هو يقضي ايام وياك. ساعة السوداء اللي علمنا بها، ساعة السوداء والله. شكري على قولك احط له. اقول لك انصح. ها؟ شنو هذا جمالك ماله رداد؟ شكرا، thank you thank you، teşekkür ederim. كنت تضحك علي على كلمة teşekkür ederim، ما ادري شنو هاي. تضحك عليك. اسمع اسمع، ترى اطلع لك من التليفون هسه. يلا علي شوي علي. بس خليك فهمك، على ما تجي هم ناكل انا وياك. واصل الصوت؟ لا لا. لقيت احضان الجنة وشفت الشياب وعشت الجوار. غني غني غني. شنو سرعة.